الحباب ديالي، الناس جهلت، الله يكون في العون. الناس ما بقاتش عارفه راسها اش من طريق غادي تشبر وكيفاش غادي تهضر وكيفاش غادي تعبر وكيفاش غادي تهادي. الله يحسن العون اخوتي، اللي شاف شي يقول الله يستر. غادي ندخل نعطي التحية ونرجع عند الحباب ديالي. السلام الحباب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ صحة لاباس؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. نهار جديد وفيديو جديد. تحياتي لكم من طنجه القويره ومن القويره حتى لطنجه، وما ننساوش الاخوان والاخوات الجزائريين، خوا خوا من دون عداوة، والجاليه ديالنا. بعدا قبل ما ندخل في الموضوع اللي انا جيت نهضر عليه، الموضوع ديالي وهي الخرجه د رياكشين اللي هي خرجت فقده الشعور ديالها. غنطرق لواحد الموضوع اللي هو مهم، لان ما عرفتش انا واش انا ماشي في حاله تقول لكم كملوا الفيديو من الاول حتى الاخر، عندكم ما تكملوش الفيديو، ضروري تكملوا الفيديو. انا المهم اللي بغى يكمل الفيديو الله يجازيه بخير، واللي ما قدرش يكملو عاود كذلك هو مثال. وما نفوتش الفرصة انني نشكر الناس اللي دخلوا عندي، الجيش علي وصال، كنقول لكم شكرا ومرحبا والف مرحبا وتحياتي لكم. وكنشكر الاخت بشرى اللي وصلت لي العراطه دويصال، وكنشكرها على الاهتمام ديالها اللي اهتمت بيا، يعني بلا تصوير بلا حتى حاجة، يعني اهتمت بيا في الخاص. كتعيط لي دابا ساعة كتهادي حتى وصلت. الصراحة الله كنشكرها بزاف. انا ما عارفاش شنو كاين في الساحة في هاد الايامات، يعني كتجيني شي حاجة ماشي هي هذيك، ولكن ما عندي اتصال مع شي واحد، ما عارفاش شنو كاين. وما نفوتش واحد النقطة، لان قبيلة دخلت ال live ديال كونتيسا وكانوا كيهضروا على العائلة الازرق والمعاملة ديالهم مع الاخت بشرى، وقالت لهم هي يومية مريم كانت حاضره في الرقبة ديالها. فعلا انا غنصفي الرقبة ديالي، واللي بغى يقول شي حاجة يقولها، واللي بغى يلومني يلومني، هذاك الشغل ديالو. شوف اخوتي، قسما بالله العلي العظيم الى الله، انا بعد اللحظة اللي جيت جبرتهم كلهم جالسين، ها باش نكون واقعية معكم. الدخلة اللي عملوا انا ما لحقتش، كنت باقا لاننا مشيت معطلة، جبرت مشكلة في المركوب. ولكن اللحظة اللي انا وصلت جبرت وصال كتلبس عليها، استقبلني محمد الازرق، استقبلتني عزيزه، هادو من فوق يعني قبل ما نهود القاعة، استقبلتني عزيزه، استقبلني محمد، شكون اخر، خالتي الصافية حتى هي، يعني هادو باقيين فوقي. انا باقا كنلبس عليا، وبشرى عيطت لي قلت لها ودي راه انا كنلبس عليا، صيفطت لعندي سكينة اللي هي صاصه، سكينة وقيله اسمها، المهم صاصه، المهم صاصه بقات معايا في هذا حتى لبست وهوت عند الناس. اللحظة اللي هوت وجلست معاهم في الطابله، جا علي لعندي سلم عليا قال لي مرحبا بك وهذا، ودار لعندها قال لها بشرى نوض اختي صور، مرحبا بكم، وقال لها صور اختي بشرى. يعني والناس اللي يعني الخوت ديالو، الناس ديالو كاملين كلهم يدوروا ويجيو، والحمد لله راه اللي كانوا في الطابله كاملين شافوا هادشي هذا. هادشي هذا ما وصلكمش، وصلكم غير الهضرة الخاويه اللي ما عندهمش الاساس من الصحة. يعني بلا ما تبقاو تحكوا على بنادم قال لك لا مشيتي مدلوله، لا السيدة مرحبين بها ومرحبين بالتراب اللي تحت رجلها صراحة الله. وزيدون هما رحبوا بالناس كاملين، وهي الصراحة الله يدوروا ويجيو لعندها، بلا ما يبقى بنادم يحك على الدبره. الا غننتقدو ولا غنبقاو نهضروا في الهضور خاويين ما كان علاش. هذه من واحد الناحية. غادي نقول الناس اللي خرجوا البارح جاهلين، قال لك علي ارتكب جريمة في حق بنو، غادي نقول لكم سيروا لعنه الله عليكم، راه حنا مسلمين وهادو هما العادات والتقاليد ديال الختانه. فعلا ديك اللحظة اللي كان كيبكي عز علينا، راك يا علي اي واحد كيتفرج فيك فكرتي في الطهارة ديالو. هادشي اللي غادي نقول لكم، اي واحد كيتفرج فيك فكرتيه بالطهارة وبالطقوس ديالها. هادشي اللي غادي نقولو. انا بغيت نعرف غير ياكشي تبت وجلس هيدا بحال الناس بحال بنو ادم وهضر بلاتي، شكون كيجري موراك دابا؟ مالك جهلتي على هاد الناس، مالك جهلتي على هاد الناس؟ راه الفيديو ما شتيهش بوحدك، كون كان هاد السيد عمل شي حاجة خارقة للعادة في حق بنو، راه ما غيسكت له حتى شي واحد. شكون تينا اللي غتنوض؟ واش تينا عندك داك العايل عزيز اكثر منه؟ بعد الله يحفظو من عينك، هادشي اللي غنخسر عليك. قالت لك الا كانت راضية عملت هادشي ما خدكمش يسكتوا. لا، علاش راضية عملت الرباح؟ شنو عملت راضيه؟ خصني نعرف راضية شنو هي الحاجة اللي عملت مشرفة بالتقاليد ديال جباله ولا بالتقاليد المغاربة ولا بالتقاليد المسلمين. انا ما عمري شفت النفيسة من نهار اللي ولدت وهي جالسة في العتبة الباب، حتى شفت راضيه. انا ما عمري شفت النفيسة كتقول صلاة وسلام، حتى شفت راضيه. ما عمري شفت النفيسة كتزغرت، حتى شفت راضيه. علاه مالك هاد النقطة هادي بالاخص الا ما اهتميتيلاش وما رديتيلاش البال، ولاتينا الغل اللي في قلبك على الناس الازرق خصك تخرج لهم جهله. انا ما فهمتكش هاد المخلوقه. شتي هاد الفيديو اللي عملتي اليوم اللي عملتي البارح، غير اللي بغى يشد عينه. انا غنرجع لك عاود وخرج قول لي قال لك عقلك ما كتهمنيش. كتزيد تثبت بلي تينا réaction مليون مليار في المية. الله يستر، الهضرة كتوقف لك هنا. مالك على هاد الخبز؟ مالك على هذا؟ غتهضر على الجوق، على الشطيح، على هذا، وانتينا براسك ومشيتي للعمره، تينا براسك وشبكتي في الشباك د النبي وجيتي شطحتي في وسط الرجال، شطحتي حدا محمد، شطحتي حدا نجيب، شطحتي حداهم كاملين. انا بغيت غير نعرف، شوف واحد الحاجة اللي تينا عملتيها ما تخرجش تنتقد عليها، ما تخرجش تنتقد عليها. وصال شرفت، انا دابا غادي نقولها في هاد الختانه، وصال شرفت بالمراة البدويه، يعني عملت التقاليد اللي هما كما هما. علي ما غلباتوش يدي ديك العائلة يطهروا في الطبيب، ماشي صعيب عليه يطهر داك الولد في الطبيب، ولكن هو بغى يطهر بنو بطريقة تقليديه. قلتي سقسيتي يماك قالت لك كيعطيو الخرابي، تينا شتيه ما عطاوهش الخرابي. كيعطيو الخرابي، الحاجة كيعطي الخرابي، ولكن في اللحظة اللي كيختن كيكون باقي ما استقر فيه، كيعطيهم الخرابي ملي كيتختن شي شوية مور هذاك المختن كينعس. هذه مسالة عاديه، ماشي شي حاجة اللي هي غير الفرق اللي كاين. عالي هذه الخدمة ديالو، شارك يعني شارك داكشي بالتفاصيل ديالو مع الناس، ما عملتش شي حاجة اللي غتخرج تجهل عليه 3 ايام وتينا كتسعر عليه. انا وحق الله العظيم الا بعض المرات كيجيني كنشوف فيك وكيجيني الضحك. اما البارح داك الفيديو اللي عملتي البارح طون دوك المحبق اللي عندك هذاك بعدا، شنو نقول لك، اخترقتي فيه كل الخطوط الحمراء. ماشي هيدا كيكون الانتقاد. ربي السلام عليه، تخرج من التليفون بقوة داك التليفون كيمشي ها كيظهر داك الحنكه ديال الراجل عاود كتقلبو هيدا شوية هذيك بنتي شوية هذيك. شكون كيجري موراك؟ اشكون كيجري موراك؟ تينا هضرتي على المختن غوات وهضرتي على هادي يوم تيتينا شي رايك تبارك الله في حب الخلق على ال cadeau اللي عمل لخاه، كما ما عملش الفرق بين سعد وعبد العالي. سعد عمل له دروبه في السبوع، وعبد العالي عمل له دروبه في الختانه. هادو هما العائله. علاش ما تقولش مع راسك يا صاحبتي كنشفق عليك على هاد العائلة اللي خسرتي؟ علاش ما تقولش خارجه غير تقول لهم انا اليوم اصح معاكم؟ علاش ما مشيتوش تعملوا بها الشكاية على حساب زعما على حساب بشرى؟ ولا كانوا غيعملوا الشكاية بشرى، تينا الاولى خصهم يعملوا بك الشكاية على مولات الرداء الاحمر. قليول قطع في عباد الله. ما تبقاش تهضر يقول لك عقلك راه تينا شي حاجه، راه الا كيجيب لك الله انتينا احسن من بشرى ابدا، تينا اكفس من بشرى. بشرى كما كان الحال بعدا كتهضر وتا هي ما كتقصرش من جهدها، ولكن كتدافع على ولادها وكتدافع على راجلها وكتدافع على المحيط ديالها. انتينا غير خصنا نعرفوا شنو السبب باش خرجتي كتقطع في هاد الناس، شنو السبب؟ وانتينا عرفتيهم غير في باب المحكمة. مني تجيو تخرجوا شي موضوع تبغيو تتناقشوا فيه، تناقشوا فيه بالعقل. قال لك كاملين بكم فحال بعطيتكم وكاملين بينا فحال بعطيتنا، علاش تينا احسن مننا؟ اكبر كلبه في الانتقاد هي انتينا في هاد اللحظة هادي. انا بغيت غير نعرفكم واش كيقول لكم عقلكم نتوما عندكم الكارطه د الانتقاد، راه فحالنا بحالكم، يعني كل واحد وكيفاش كيوصل ال message ديالو. تحياتي لكم، وغد والفيديو اللي غيكون مور هذا، يعني انا كنسجلو بالليل غنزلو حتى الصباح، وغنعمل فيديو اخر نزلو في العشية غنهضر على الحمقى اللي بغات تخروض، قالت لك اودي وقالوا له وقالوا لي، شافت راسها ما كلات لا شي، نقزت من ناس الانستغرام. تحياتي لكم.